أهلا بكل المهندسين في قناة مهندس الملخصات، واليوم معانا ملخص فيلم جديد بعنوان بيرفكت سينس. ولو ما كنت مشترك اشترك بالقناة وادعمنا بلايك لتدعم القناة يا أروع مهندس بالدنيا. وكالعادة رابط الفيلم حيكون بالتعليق المثبت، وبدون ما أطول عليكم يلا بينا. بيبدأ فيلمنا بعالمة أحياء اسمها سوزان، وبتكون تفحص بمريض. هذا المريض مصاب بمرض بيخليه يبكي بدون سبب، وبأنه بعد البكاء بيفقد حاسة الشم مباشرة. وبيحكي الدكتور بأنه في 100 حالة مسجلة بتشبه هذه الحالة، فبقرروا يكتشفوا ايش السبب. وبينتقل بين المشهد لطباخ محترف اسمه مايكل، وبيكون يشتغل بمطعم مأكولات بحرية مشهور، وبيكون متعاون جدا مع زميله بالشغل اللي اسمه جيمس. وبنرجع لسوزان اللي بتكون تحاول تعرف ايش سبب اللي صار مع المريض اللي اجالها، فبتقرر تتصل بالطباخ مايكل اللي بيظهر انه صديقها، وبانه المطعم بتاعه تحت شقة سوزان. وباليوم الثاني بتعطي سوزان تقرير عن المرض الجديد، وبتحكي بانه سبب المرض مش فيروس، وبانه ما بيشبهش اي مرض بنعرفه لحد هلا. بس المصيبة انه سرعة انتشاره بين الناس كبيرة، وبيبدا الناس بالشوارع يبكوا بدون سبب، وبعدها بيفقدوا حاسة الشم مباشرة بسبب هذا المرض. وبيكونوا حزينين جدا لأنهم بسبب هذا المرض بيتذكروا ذكريات محزنة جدا من الماضي، وبعدها بيخسروا حاسة الشم. وبيتم إطلاق اسم SOS على هذا المرض الجديد، وبتكون سوزان وفريقها بيحاولوا من خلال التجارب إنهم يكتشفوا أسباب مرض SOS الجديد. وبتعلن الحكومة حالة الطوارئ، وبتنقلب الدنيا فوضى، وبيبدأ الناس يلبسوا كمامات خوفا من انتقال العدوى. وبيروح مايكل لمطعمه وبشوف كل حاجة تغيرت فيه، لأنه الناس فقدوا حاسة الشم، ولهالسبب ما حدش بيجي على المطعم. وبقرر كل الطباخين يرجعوا لبيوتهم لانه ما في شغل. وبشوف مايكل صديقته سوزان قادمه باتجاهه، وبتكون تلقبه بالقبطان لانه ابوها كان معتاد يلقبه بهذا اللقب. وبيدعو مايكل سوزان لتجرب الطبخ بتاعه، فسوزان بتجرب الطبخ وبتحبه. وفجاه بيتغير مزاج سوزان، وبتتذكر ابوها اللي مات وبتبدا تبكي، فبياخذها مايكل لبيته وبيحاول يهديها، والاثنين بيناموا مع بعض. وفجاه مايكل بيبدا يبكي هو كمان، وكأن انتقلت العدوى لإله. وباليوم الثاني بيشربوا شاي مع بعض، وبعدها بينفصلوا كل واحد لشغله. وبيكون الزبائن خلاص مش قادرين يستمتعوا بالطعام لانهم فقدوا حاسة الذوق برضه، بس لازم يكملوا بحياتهم وياكلوا حتى لو ما حسوش بالطعم او الرائحة بتاعة الاكل. وبيجي ببال جيمس فكرة، وهي انهم يزودوا كمية كبيرة جدا من البهارات والتوابل علشان يمكن يقدروا يحسوا بالطعم او الرائحة لو عملوا هذا الشيء. وبيوم بياخذ مايكل سوزان لنزهة، وبيشموا الهواء مع بعض، وبيشوفوا عازفة كمان وبيستمتعوا بعزفها. وبالشغل واحد من زملاء سوزان بيتصاب بمرض، وبيكون بيبكي بحرقة لغاية ما يتم حقنه بمهدئ. وبتسوء الأمور أكثر لما سوزان تكون راجعة لبيتها، وفجأة بتبدأ تبكي بدون سبب، وبتحكي بأنها ما بتقدرش تموت لوحدها. وبنشوف مايكل وهو مصاب بنفس المرض وبيبكي بحرقة. وبيبدأ جيمس صديق مايكل يصرخ هو الثاني، وبيحكي ما تتركنيش يا مايكل. وفجأة بصير شيء غريب، واللي يطلق عليه تأثير مرض SOS، وهو أن الناس بيبدأوا يشعروا بالجوع الشديد، فبيبدأوا ياكلوا كل حاجة أمامهم. وبتسود حالة فوضى كبيرة جدا بسبب هذا التأثير الجديد. وبنعرف بأنه هذا التأثير بيكون لوقت مؤقت فقط، وبعدها بيرجع الناس لطبيعتهم. وبعد الشغل بشوف مايكل سوزان بتستناه على باب بيته، والاثنين بيحضنوا بعض، وبعدها بيعملوا تشوك تشوك ما نسيتكمش يا جماعة التشوك تشوك حطوا لايك. وباليوم الثاني وبينما مايكل رايح لشغله، بيقول مدير المطعم انه المطعم مغلق اليوم لانه الناس ما بيقدروش يشموا او يستطعموا الطعام. بس بيحاول مايكل يعطيه بصيص امل انه الناس بدأوا يرجعوا ياكلوا، لانهم ما بيقدروش يعيشوا بدون اكل حتى لو مالوش طعم او رائحة. وبتبدأ الحياة ترجع لطبيعتها شوية شوية، وبيرجع الناس ياكلوا حتى لو الاكل مالوش طعم او رائحة، لانهم مش عاوزين يحسوا بالجوع. وبيرجع مطعم مايكل يشتغل زي اول، وبترجع حياة مايكل وسوزان طبيعية، وعلاقتهم ببعض بتقوى اكثر واكثر. وبيوم بيتصل احد العلماء المختصين، وبيحكي لسوزان وفريقها بانه المرض لساته ما انتهاش، وبانه في شيء تاني مرعب جاي عليهم. وبيحكي هذا العالم انه مرض SOS حيتحور ويسبب موجة غضب بين الناس متبوعة بفقدان لحاسة السمع. اوبا كملت على الاخر. وبيبدا التأثير الجديد يظهر بالعالم، وبيبدا الناس يشعروا بالغضب الشديد من بعض ويتقاتلوا بدون سبب. وبيكون العالم في فوضى اكبر من ذي قبل، الحرائق، الضرب، اطلاق النار منتشر بكل مكان. وبيكون بقية الناس اللي ما تصابوش بالتأثير الجديد بيستنوا بدورهم، مثل مايكل وسوزان اللي بيحاولوا يخلوا وقتهم مع بعض سعيد قدر الامكان قبل ما يتصابوا بالتأثير الجديد. وبتشجع الحكومة الناس انهم يشاركوا الاكل مع الناس اللي موجودين بالحجر الصحي بمنازلهم. وبنشوف مايكل وهو متصاب بالاول بالتأثير الجديد، وبيشعر بالغضب الشديد تجاه سوزان، وبيحكي لها كلمات بتجرحها، وبيحكي لها بانها اتفه واحقر امرأة بالعالم. وبيبدا يكسر بالبيت بغضب، وسوزان بتهرب من البيت مرعوبة. وبعدها بيشعر مايكل بانه ما بيقدرش يسمع اي شيء حواليه، وبهيك بيفقد حاسة السمع. وبيتصل مايكل على سوزان وبيحكي لها بانه اللي صار مش غلطه، ولكن السبب كان مرض SOS. وفجأة سوزان بتتصاب بالتأثير الجديد، وبتبدا تكسر بالبيت من حواليها. وبيكون مايكل لساته بيتكلم على الجوال على الرغم من انه مش سامع اللي بصير ببيت سوزان. وبيحكي لسوزان انه بحبها وبيطلب منها ترجع له. وفجأة سوزان بتخسر حاسة السمع، وبتقلب المدينة
المدينة كلها فوضى والناس بيبدأوا يسرقوا المحلات التجارية، وبتبدأ سوزان تتقبل كل الأشياء اللي بتحصل لها، وبتشوف صورة إلها هي ومايكل فبترميها بعيد لأنها خلاص نسيته. وبتمر الأيام والشهور وبتمضي سنة كاملة، وفجأة الناس بيبدأوا يحسوا بشعور فرح كبير جدا، وفجأة بيتذكر مايكل وسوزان اللحظات الجميلة اللي كانوا يقضوها مع بعض، وبتدرك سوزان إنها لساتها بتحب مايكل وبتسامحه، وبتركض لشغله لتشوفه وتعتذر له، وبنفس الوقت بيركض مايكل لشقة سوزان على أمل إنه يلقاها هناك، وفجأة بيشوفها طالعة من مطعمه وبيبدأ يلوح لها على أمل إنها تشوفه، بس للأسف ما بتشوفوش. والمشكلة إنه الاثنين فاقدين للسمع زي كل الناس، وبيركض لتحت بس للأسف سوزان غادرت المكان، وفجأة بترجع سوزان لنفس المكان وبيشوف الاثنين بعضهم بعد سنة كاملة من الفراق وبيحضنوا بعض. ولهون بيخلص ملخص فيلم بيرفكت سينس. لو عجبك الملخص يا صديقي وحابب انشر ملخصات مشابهة، اشترك بالقناة يا صديقي، فعل زر الجرس، اترك لايك للفيديو لتدعم نمو القناة واستمرارها، وما تنسوش تعملوا فولو لصفحة مهندس الملخصات على الفيسبوك واللي حيكون رابطها بالوصف، وما تنسوش طبعا انه رابط الفيلم حيكون بالتعليق المثبت. واشوفكم على خير بالملخصات القادمة. كان معكم اخوكم عرسان من قناة مهندس الملخصات.